ما نعرفوش حنا، ما كانش انسان يسمح في ارضه، وكاين المراركه سامحين في سبته ومليله شغلهم. احنا عارفينهم من بكري نساء، وعارفينهم طحاحنه، وعارفينهم فيهم شريحة الرجوله، وعارفينهم خنث، راهم سامحين في ارضهم، الله يسهل عليهم. ولكن ما تجيش انت يا الفلسطيني ديروا كيما المروكي، مش كيف كيف. لا يستوي الطاكوس مع المقاومه، ما تجيش، مش كيف كيف يا جماعه، مش كيف كيف. لاني قاعد نشوف انا، والله استغربت اني قاعد نشوف في الاخبار المحللين هبلوا، المحللين السياسيين خاصة تاع بوسبير تاع المروك هبلوا، مهابل هذون مهابل. لازم، قال لك لازم المقاومة تتوقف، وهذا راه تهور. واش دخل اختك انت؟ واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ هذو راهم رجاله، ما تجيش انت تجي توري للرجاله واش يديروا. هذو راهم رجاله، هذو راهم جمعوا المال وخططوا ونفذوا، وراهم دايرين حسابهم لكل شيء. الناس لما تموت في معارك كيما هذه راه معارك تاع شرف، معارك شرف. ما تجيش انت تخلي ماكش قادر تعاونهم، بلع فمك، ماكش قادر تساعدهم اسكت، ما توريلوش. خايفين من ردة فعل الكيان. يرد الكيان بماذا؟ يرد الكيان الصهيوني يرد بالجرائم او يرد بالجرائم. يعني كما قال الشاعر: اذا لم يكن من الموت بد فمن العار ان تموت جبانا. خلي عليهم يبقاو طول حياتهم تحت السيادة تاع الكيان الصهيوني. والحمد لله، او الحمد لله ربي راه ناصرهم الى غاية هذه الساعه، راهم منتصرين، راهم منتصرين وربي ينصرهم. احنا عارفين الانظمة العربية المنبطحه والانظمة العربية المتخاذله اللي عمرها ما تظهر في مثل هذه المناسبات. احنا تمنينا انا واحد من او شفت روحك انت، شفت روحك انت دجاجه، شفت روحك انت معزة، حاب ترجع الدنيا كامل معز كيما انت. ما كنتش قادرين تدعموهم بالمال ولا بالسلاح، دعموهم بسكاتكم يا صاحبي. لا رانا رايحين متهورين. ايه مالا احنا اذا قعدنا نتفرجوا كيما هكذاك، معناتها انتم راكم حابين هذا الكيان الصهيوني، هذه الدولة الوهم هذه حابينها تستمر الى الابد الابدين على جماجم الفلسطينيين وعلى رؤوس الفلسطينيين. والله لو يباد كل الشعب الفلسطيني مش خسارة، خلي على الاقل بينوا وقفه تاع عز وبينوا وقفه تاع رجوله. انا شفتهم، انا قابلت بعض القيادات نتاع حماس وشفتهم ما طلبوش، والله ما طلبوا الدعم، والله ما حوسوا على واحد. اللي عاونهم اهلا وسهلا، اللي ما عاونهمش ربي يتولاه وخلاص. ها انتم شفتوا الملك الخنثى تاعكم، الزله تاعكم هذيك ال 106 نتاعكم، شفتوه انتم خابط في الشوارع تاع باريس وقال لكم راني رئيس لجنة القدس. خلاص كنت حابين كامل الناس يعودوا كيما الملك تاعكم. انا على بليس نشوف انا في التصريح نتاعو يدعو وزارة الخارجية للاجتماع، ما يجتمعوش وزارة الخارجية. اذا ما كانش اجتماع تاع حرب الله لا اجتمعوا. واش يجتمعوا؟ يجتمعوا ضبط النفس ومش عكي ضبط النفس والهدوء والتهدئه. ما كانش تهدئه والله. اذا كانت كاينه هناك تهدئه، اذا داروا تهدئه معناتها راح يذبحوا الفلسطينيين. ما كانش تهدئه، كاينه حاجة يسموها انا ولا انت. واحد من الشعب من واحد منهم يبقى، يا الشعب الفلسطيني يا الكيان، واحد منهم لازم يبقى في الارض. مستحيل يعيشوا في زوج، وحتى الحل تاع الدولتين ما كانش منه. عند الاحرار، الناس الاحرار الحل تاع الدولتين وما كانش منه. او بلادك.